السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة غادي يكون الجزء الأول ديال الملف اللي غادي نخصو لانتقالات اللاعبين في الدوري المغربي البطولة برو. كنهضر على الميركاتو الصيفي لموسم 2018 2019. باش ما يكونش الفيديو طويل وباش نعطوا الحق جميع الأندية 16 اللي كاينة في البطولة برو، غادي يكون ثلاث الأجزاء. الجزء الأول غيكون مخصص للأندية اللي احتلت المراتب الخمسة الأولى في الموسم الماضي، وهي اتحاد طنجة البطل الدوري المغربي، الوداد البيضاوي وصيف البطل، حسنية أكادير الثالث، الفتح الرباطي الرابع، والدفاع الحسني الجديدي اللي احتلت المرتبة الخامسة. في الجزء الثاني غتكون الأندية اللي احتلت المراتب من السادسة حتى العاشرة، وهي كل من الرجاء البيضاوي، اولمبيك اسفي، الجيش الملكي، نهضة بركان، وسارع واتزم. والجزء الثالث الأندية اللي احتلت من المرتبة 11 إلى المرتبة 14، بالإضافة إلى الصعيدين الجديدين اللي هما كل من يوسفية برشيد ومولية وجدة. فترقبوني بعد الفاصل، غادي نتكلم على الأندية الخمسة اللي احتلت المراتب الخمسة الأولى، غنتكلم على الميركاتو الصيفي ديالها. بداية كاين اتحاد طنجة بطل الدوري المغربي لأول مرة في تاريخه. الميركاتو الصيفي ديالو كان نشيط جدا، ففي لائحة المغادرين كنلقاو نجم الفريق أحمد حمودان ملقب بالشوني رحل إلى الدوري السعودي، وبالضبط إلى نائد الرائد ليجاور عصام الراقي. كذلك نصير الميموني لاعب سابق أيضا للمغرب التطواني اللي فضل خوض تجربة احترافية في الدوري الهندي من بوابة أتلتيك كالكوتا. خالد الصاروخ رحل الى نادي اولمبيك خريبكا. ايغو المايدا المهاجم البرازيلي كيبلغ من العمر 32 سنه، الاصابه البالغه اللي تعرض لها تكون المده باش الاستشفاء ديالو طويله بزاف، فدفعت النادي الطنجي الى فسخ التعاقد معه. كاين الحارس احمد رضا التاقناوتي اللي كان معار من الوداد البيضاوي، رجع للفريق ديالو الام. ثم هناك المهاجم عمر الداري اللي كان جا من الدوري السويدي، فتم فسخ العقد ديالو. تعاقدوا معه في هذا الصيف في شهر يوليوز، وتم فسخ العقد ديالو 3 أسابيع بعد ذلك. نفس الأمر ينطبق على المدافع التونسي حمزة الجلاصي، ففي أقل من شهر كيتفسخ العقد ديالو بدعوى أنه ما لعبش 10 المقابلات الدولية مع منتخب بلاده. وهاد لاكلوز معروفة هاد القضية، ما فهمتش علاش الأندية المغربية حتى كتعاقد مع فريق مع لاعب عاد كيكتشفوا بأنه راه ما كيتوفرش على 10 المقابلات الدولية. أما في التعاقدات يعني في اللاعبين اللي استخدمتهم اتحاد طنجة، فكان هناك المهاجم المغربي عمر النجدي اللي سبق ليه دافع الألوان كومن حسنية أكادير الرجاء البيضاوي والوداد البيضاوي، جاء من الدوري المصري من نادي بتروجيت. كاين هناك المهاجم الإسباني سالفا شامورو من نادي لوغرونيس من دوري الدرجة الثانية، بالإضافة إلى المهاجم أيوب القعداوي اللي كان الفريق ديالو نزل الدرجة الثانية، جابوه من شباب أطلس خنيفرة. بالإضافة إلى المهاجم الكاميروني غوستوند جونيور أمباي من نادي دراغون الكاميروني، عنده 23 سنة، سبق لي يلعب مع النجم الساحلي التونسي وكان توج هداف للدوري الكاميروني بتوقيعه ل 20 هدف. بالإضافة إلى لاعب وسط الميدان سفيان شرف 24 سنة قديما من نادي شباب الريف الحسيمي، سبق لي يلعب في الدوري الهولندي لكل من فيتيس أرنهايم وكذلك نادي أوتريخت. وفي الأخير كان هناك المدافع إيفواري أوريليان موهي، جاء من نادي الخريطيات القطري. البيضاوي كيدربوا حاليا عبد الهادي سكيتيوي خلفا التونسي فوزي بنزرتي اللي رحل لتونس من اجل تدريب منتخب بلاده. الرئيس سعيد الناصري كما عودنا في كل ميركاتو تعاقد مع مجموعه من اللاعبين، لكن في بدايه الامر غادي نبداو بلائحه المغادرين. كاين الحارس زهير العروبي اللي التحق بنادي احد السعودي. المدافع امين العطوشي مشى للدوري الاماراتي نادي الظفره. فسخ العقد ديال مجموعه من اللاعبين، وهاد اللاعبين كلهم الاغلبيه ديالهم كانوا تعاقدوا معهم بدون اتفاق مع المدرب، كان تعاقد معهم سعيد الناصري. فكاين المدافع البوركينابي واتارا، كاين محمد اولاد المهاجم اللي كان جا من الدوري البلجيكي الدرجه الثانيه، كاين كذلك الارجنتيني اليخاندرو كينتانا المهاجم اللي ما كيسجل حتى شي اهداف. فسخ العقد ديال اسامه الدراجي لانه ما كيتوفرش على 10 مقابلات دوليه مع منتخب بلاده، وكان جاب سميتو كان جابو فوزي بنزرتي، وفلاش مشى فوزي بنزرتي فضل انه يرحل معاه حتى اسامه الدراجي. تفسخ العقد ديال المدافع فهد اكتو، بالاضافه لانهم هذه المره باعوا انس المرابط اللي كان جابوه من المغرب التطواني وما لعب حتى شي مقابله، كان معار. ودابا عاوتاني رجعوه للوجده، باعوه للوجده.
بعدها كان مُعار لنادي الجيش الملكي في السنة الماضية. وأما مهدي قرناص فهو آخر تم فسخ العقد ديالو، كان مصاب بزاف د المرات، تم فسخ العقد ديالو ورجع وصيفطوه لنادي الدفاع الحسني الجديدي. في اللائحة القديمة كاين هناك مجموعة من اللاعبين خاصةً في الجبهة الهجومية، لأن الوداد كتلعب على 4 الواجهات، وهي الدوري المغربي، كأس العرش، بالإضافة إلى دوري أبطال إفريقيا ودوري أبطال العرب. لكن في اللائحة القادمين هناك بعد الحارس أحمد رضا التاكناوتي اللي كان معار نادي اتحاد طنجة، كاين المدافع إبراهيم الباز من شباب أطلس وخنيفرة، وقوى خط الهجوم ديالو بالتعاقد مع مجموعة من اللاعبين. كاين النيجيري ميكايل باباتوندي قادما من نادي قطر القطري اللي كان سبق دافع عن ألوان الرجاء البيضاوي. كاين بديع أوك بعد مفاوضات ماراطونية مع حسنية أكادير. زهير المترجي اللي كان معار نادي أولمبيك خريبكا، كانوا بيديروا الإعارة ديالو لنهضة بركان ورفض ورجع. دابا بديع أوك وزهير المترجي ما مسجلينش في اللائحة الإفريقية، ولكن مسجلين في اللائحة العربية. بطبيعة الحال غادي يلعبوا في الدوري المغربي وفي كأس العرش. وأخيرا هداف الدوري المغربي لموسم 2016-2017 الليبيري ويليام جيبور، بعد مفاوضات ماراطونية وشاقة كيوقع مع نادي الوداد البيضاوي، فيما تحاول الوداد التخلص من المهاجم النيجيري شيزوم شيكاتارا باش يكون عندها الحق باش تضيف لاعب أجنبي رابع. كاين النادي حسني ديال أكادير اللي حتى المرتبة الثالثة، احتفظ بالمدرب الأرجنتيني ميغيل غاموندي، وشهد الميركاتو الصيفي كذلك حركة نشيطة في صفوف الفريق السوسي. نبداو بلائحة المغادرين. كاين لاعب وسط الميدان يوسف القناوي، لاعب سابق ديال الجمعية السلوية وفتح الرباطي والرجاء البيضاوي، رحل نحو الخريطيات القطري. نهى العقد ديال المهاجم كريستيان سانتوس اللي ما قدم حتى شي إضافة مهمة للنادي. بديع أوك اللي رحل إلى نادي الوداد البيضاوي. لاعب الوسط الميدان الدفاعي يحيى جبران اللي رحل لنادي ديبا الفجيرة الإماراتي. ثم المهاجم فوزي عبد الغني اللي تفسخ العقد ديالو ورحل إلى نادي مولودية وجدة. في اللائحة القديمة اللي لاحظنا أنه كاين مجموعة من المهاجمين التحقوا بنادي حسنية أكادير. كاين المهاجم الفلسطيني تامر صيام من هلال القدس، ثم المواطن ديالو توا مهاجم احمد ماهر من شباب الظاهريه. المهاجم الصربي ميروسلاف ماركوفيتش اللي كيبلغ من العمر 29 سنه من نادي سكاخا باروفسك. المهاجم ايوب الملوكي من شباب ريف الحسيمي. لاعب الوسط الهجومي ادريس بناني من نادي رجاء بن ملال. ثم المدافع عبد الحكيم باسيني من نادي سارع واتزم. وفي الاخير هناك لاعب وسط الميدان داوود بوسبيبه اللي هو خريج ديال مدرسه اياكس امستردام. نادي الفتح الرباطي اللي كيدربو وليد الركراك واللي غينتهي العقد ديالو في 30 يونيو من سنة 2020، كيطمح هذه المرة إلى الفوز بلقب هذا الموسم، خاصة أنه نادي الفتح الرباطي غادي يكتفي فقط بالواجهة المحلية. فنادي الفتح الرباطي باع 3 لاعبين مهمين لأندية أوروبية بحوالي مبلغ 2 مليون دولار. ويتعلق الأمر بنايف أجرت المدافع لنادي ديجون الفرنسي، لاعب الوسط بدر بولهرود لنادي مالاغا الإسباني، المهاجم الجامبي يوسف نجي لنادي بوافيستا البرتغالي. وعقد فقط 4 صفقات، 3 منها كان انتقال حر، وهمت المدافعين يوسف الترابي من النهضة البركانية ومحمد السعيدي من شباب الريف الحسيمة. لاعب الوسط الميدان حبيب الله الدحماني، لاعب سابق ديال الوداد فاس ومغرب فاسي، جا من مولودية وجدة اللي كان معار لها. هاد المرة شراتو انتقل إلى النادي الفتح الرباطي. والصفقه اللي شراوها، لان كل الاخر من 3 اللي ذكرت كلهم انتقال حر، تعاقدوا مع اللاعب عبد الرحيم مقران اللي كان انتقل في الميركاتو الشتوي للدوري الاماراتي. وتم اعاره الحارس ايمن ماجد الى نادي الجيش الملكي. كريم بن عارف لاعب وسط الميدان الى نادي اولمبيك اسافي. فيما انتقل المهاجم زكريا بالمعاشي الى النادي الرياضي السالمي. المدافع السنغالي اسمانداو انتقل إلى العين السعودي في صفقة انتقال حر. وفضل الركراكي التخلص من المدافع المهدي خالص وإبراهيم سيديبي، لاعب سابق لنادي المغرب الفاسي اللي ما قدم حتى شي إضافة. فيما يفاوض المهاجم إبراهيم البحري اللي كيبلغ من العمر 32 سنة مجموعة من الأندية للتعاقد معها أملا في الرحيل من الفتح الرباطي.
الدفاع الحسني الجديد اللي ختم الموسم الماضي في المرتبة الخامسة كيدربه عبد الرحيم طالب. الفريق قريب من الخروج من المنافسة القارية عصبة الأبطال الأفريقية باحتلاله المرتبة الأخيرة فقط بنقطتين. في لائحة المغادرين هناك الهداف حميد أحداد اللي رحل لنادي الزمالك المصري، زكريا العيوض إلى المغرب التطواني في صفقة انتقال حر، تم فسخ العقد الحارس مهدي أكداي لأن دابا تحت الرباط عندها الدفاع الحسني الجديد عندها ثلاث الحراس اللي هما يحيى الفيلالي وعزيز كيناني ومحمد اليوسفي اللي غنتكلموا عليه في رحلة القادمين. تمت إعارة المهاجم الجابوني الشاب اللي تقريبا ما كملش 20 سنة ماريو برناغ موندغو إلى النادي المغرب التطواني، فيما تم التعاقد مع المهاجم أنطوني أوكبوتو من نادي لوبي ستارز النيجيري أملا في تعويض صفقة ولا رحيل ديال حميد أحداد. الحارس محمد اليوسي من نادي المغرب التطواني، لاعب الوسط المهدي قرناص قادما من نادي الوداد البيضاوي، ثم الظهير الايسر الجرو بعد انتهاء اعارته من نادي النصر السعودي. كما كتعرفوا كان رجع الجديده في شهر فبراير الماضي، ولكن ديك الساعه كان انتهى سوق الانتقالات، فقط كيتدرب مع نادي الدفاع الحسني الجديدي. دابا عاد كيشارك في المنافسه الافريقيه وبطبيعه الحال غيشارك في المنافسه المحليه ان شاء الله. في الاخير كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم، ما تنساوش تكليكيو على جيم وتبارطاجيو هذا الفيديو مع اصدقائكم وبارطاجيو وتشتركوا في قناه اسامه سبور. ان شاء الله في الجزء الثاني غنتكلموا على الانديه المحتله من المرتبه السادسه الى المرتبه العاشره، فكونوا في الموعد ان شاء الله.